السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستمروا في l'exercice. إذا بدينا واحد l'exercice ديال لوغاريتم نيبيريان destiné toujours pour الناس ديال سيونس مات وكذلك سيونس فيزيك. إذا بقينا في la question 2. إذا la question 2 ما شافش la partie 1 ديال l'exercice ماشي يشوفها ماشي يستمر معنا. إذا la question 2 question A. إذا شنو عطاني؟ montrer que f ديال E à la puissance n inférieur ou égal n. On montre que f de E à la puissance n, E c'est le nombre 2,7 exponentielle de n ou la E à la puissance n, voilà, inférieur ou égal à n. Il باش نمونطريو هذه شنو نديرو لا ديفيرونس؟ شنو نديرو لا ديفيرونس؟ ناخذ f ديال E à la puissance n moins n ونبين انها اصغر من الصفر. اذا f ديال E à la puissance n moins n égale. Donc on a شحال هي f ديال E à la puissance n. نمشي نعوض في f de x. f de x راه عارفين شنو هي f de x. إذا f de x c'est x ln de x sur x plus 1. إذا هذيك هي f de x. إذا f ديال E à la puissance n c'est E à la puissance n ln E à la puissance n sur E à la puissance n plus 1 moins n égal. ندير توحيد المقام. إذا هنا ln E à la puissance n هي n حيت ln مع E كيمشي كتبقى n. إذا تبقى لنا فهادي n e n فاش نضربها في واحد توحيد المقام ناقص n مضروبة في هادي n مضروبة في E à la puissance n plus 1 مقسوم على ان بلس 1 توحيد المقام فقط. هنا عندي ln ان هي ان حيت ln الا تلاقات مع الاكسبونسيال كتمشي. اذا كتساوي فينالمون نشر هذه. اذا ان ندخل ناقص ان ناقص ان نشرت ناقص ان في ان هي ناقص ان ناقص ان في زائد 1 هي ناقص ان مقسوم على ان E à la puissance n plus 1 ناقص n e n ناقص n e n E à la puissance n. إذا كيمشيو بجوج. إذا تبقى لنا الفوق ناقص n مقسوم على E à la puissance n plus 1. إذا خاصنا نبينو بأن كيفاش دايره نيجاتيف. تري كلير أنها نيجاتيف. E à la puissance n positif plus 1 c'est positif. والفوقاني n c'est positif. Positif على positif c'est positif. مع الناقص تولي نيجاتيف. إذا on a moins n صغر من 0 et en plus 1 كبر من 0. هادشي quel que soit n appartient à n étoile. alors غادي كيفاش غادي تكون؟ alors moins n sur E à la puissance n plus 1 كما دايره أصغر من الصفر quel que soit n appartient à n étoile. إذا حنا لقينا بأن لا ديفيرونس صغر من 0. إلا كانت لا ديفيرونس صغر من 0 إذا هذه كيفاش دايره بقات؟ إذا هذه صغر من هذه. ainsi f ديال E n أصغر من n quel que soit n appartient à n étoile. اوكي. إذا حنا بينا هذه quel que soit n appartient à n étoile. بينا القضيه نقدروا نحتاجوها من بعد ما عرفتش فاش نحتاجوها. إذا مونطري كو هذه صغر من ان puis déduire que alpha n اكبر من e n. بين ان alpha n اكبر من e n. اذا هنا ديجا عندي نستغل هذه بطبيعه الحال. عندي f ديال e n صوره e n ولا صوره e n. ما كرهتش كون كانت عندي صوره alpha n. شنو هي n؟ شنو هي الفا ان بطبيعه الحال؟ الفا ان هي لا سوليسيون ديال ايكواسيون كنا شفنا في لا كيسيون اللي فاتت. الفا ان اي لا سوليسيون ديال اي لا سوليسيون دو ليكواسيون ان ايكواسيون. خاصك تبقى عاقل. هادو هما التمارين كيكونوا خاصك تبقى عاقل على هذاك الشيء اللي درنا قبل ديال ليكواسيون اف دو اكس ايغال ان. ما معناها؟ c'est-à-dire quoi؟ ما معنى الفا ان هو لا سوليسيون ديال اف دو اكس ايغال ان. يعني اف ديال الفا ان c'est-à-dire f
ديال الفا ان إلا عوضتي هنا إكس بألفا ان شحال تكون كتساوي؟ كتساوي بوتيت ان. صحيح هادشي. ألوغ نمشيو نعوضو في هادي. أون هادي أون اف ديال او ان كي دايره اصغر من ان كيل كو سوا ان ابارتيان ان ايطوال. نمشي نعوض هاد ان هادي فهاد لينيغاليتي اللي بينت قبل نمشي نعوضها باف ديال الفا سيتادير اف ديال او ان صغر من اش. شكون هي ان؟ شكون هي ان؟ ان هي شكون؟ اف ديال الفا ان. ولات عندي صورة أصغر من صورة بالدالة اف ديال ان أصغر من اف ديال الفا ان. شنو ممكن ندير؟ هذه مقارنة ديال الصور. ممكن نمشي نحيد هاد اف ولكن خاصني نعرف اف كيفاش دايرة، واش كرواسونت ولا ديكرواسونت، وفين كاينين هاد فين كاينين هاد او ان الفا ان بجوجهم. اوكي فين كاينين بجوج. شنو عندي هنا؟ مسح شي شوية، مسحوا السبورة، مسحوا هاد البلاصة هادي. اوكي نديرو بوز وخد دي نوت. اذا شنو عندي هنا؟ فين كاينين او ان وفين كاين الفا ان بجوجهم. خاصني نعرف فين كاينين بجوج. انا شنو كي كانت عندي اف كيفاش دايره؟ لا طابل غادي نتذكر لا طابل دي فارياسيون ديالها. هنا اكس اف دو اكس زيرو. هادشي اللي لقينا المره اللي فاتت. اف هنا بيتا ياك هادشي بيتا اللي كاين هنا. كانت عندي ديكرواسونت كرواسونت وعندي هنا اف دو بيتا. هادشي اللي شفنا المره اللي فاتت. وبما وعندي اف دو اكس ايغال ان كنا شفنا بان اف est une bijection Nash. F est une bijection Nash من bêta plus l'infini نحو f de bêta plus l'infini. شنو هي لا بيجيكسيون اللي كنا بينا بانه الا كانت عندي واحد الفا ان هنا، الا كانت عندي واحد ان quel que soit n appartient ان ايطوال، بينا ان ايطوال راه درنا هادي كنا بينا في لا فيديو اللي فاتت. quel que soit n il existe unique هاد بيجيكسيون. هادي راه بيجيكسيون، هادي بيجيكسيون هاد اف من هاد المجال نحو هاد المجال. كيف ما خديتي ان ايطوال في هاد المجال il existe واحد الفا ان ابارتياناش لهاد المجال بيتا بلس لانفيني في هاد المجال tel que صورة الفا ان هي اللي كتساوي بوتيت ان. ها هي اف ديال الفا ان كتساوي بوتيت ان. هادشي بيناه المره اللي فاتت البلاصه هادي. اذا كاين هي الفا ان فين كاينه؟ الفا ان كاينه في هذا المجال بيتا بلس لانفيني في هذا المجال. الفا ان هنا كاينه. صافي متفقين؟ الفا ان كاينه تما في هذاك المجال. مسح شي شويه هنا. إذا بينا بأن ألفا ان كاينة في المجال بيتا بلس لانفيني. إذا ألفا ان كاينة في المجال بيتا بلس لانفيني. ألفا ان كاينة في المجال بيتا بلس لانفيني. أو على بيسونس ان. أو على بيسونس ان كيفاش دايرة؟ و ان كاينة في ان ايطوال. ان كاينة في ان ايطوال. إذا على الأقل كاينة أو على بيسونس ان راها أكبر من أو. حيت ان ايطوال يعني واحد. شنو هي أول قيمة ممكن ياخذ بوتيت ان؟ هي واحد. يعني او على بيسونس ان هي اول قيمه كاين عندها هي او اس واحد. او اس واحد هي 2.7. اذا او اس ان كبر من 2.7 او اس ان. اذا او اس ان فين كاينه؟ بيتا شنو هي بيتا؟ بيتا محصور ما بين 0.27 و 0.28. اذا فين كاينه او ان؟ واش كاينه في هذا المجال ولا في هذا المجال كذلك؟ حتى او ان كاينه في هذا المجال بجوجهم كاينين في هذا المجال. الفا ان عندنا في هذا المجال. او ان راه قيمه اكبر من 2.7. صافي؟ حيت او على بيسونس ان اول قيمه كتاخذها يعني عندما ياخذ ان كياخذ واحد. اذا او اس واحد عاوتاني او اس جوج او اس ثلاثه. شنو هي اصغر قيمه ديال او اس ان؟ هي او اس واحد اللي هي 2.7. يعني او اس ان راه اكبر من 2.7 سواء كتساوي 2.7 او اكثر. اذا او اس ان فين كاينه؟ كاينه في هذا المجال. يعني هو الفا ان في هذا المجال، او اس ان حتى هي في هذا المجال. وكي دايره الداله اف كرواسونت
إلا كانت كروسونت ممكن نحيد اف وغادي يبقى نفس الترتيب. كون كانوا بجوجهم كينتميو لواحد المجال فيه ديكروسونت، لا فونكسيون اف ديكروسونت، غنحيد اف وكيتقلب لو سين. ملي كتكون الداله تزايديه لو سين ما كيتغيرش. الا حيدت اف الا حيدت لا فونكسيون دزت لي زونتيسيدون، ولا كانت الداله تناقصيه نحيد اف نحيد لا فونكسيون باش ندوز لي زونتيسيدون باش نخلي غير لي زونتيسيدون او ان الفا ان، ولكن هاد لو سين خاصو يتبدل، هاد لينيغاليتي خاصها تبدل. اوكي دابا فين عندي لا فونكسيون هي كرواسونت، اذا نمسح دابا هادشي. اذا شنو غادي نقول الطريقه اللي غادي نكتبو هادشي كله اللي كنمسح دابا درناه المره اللي فاتت. اذا اون كوا المكمله ديال هادشي اون الفا ان و او ان appartient المجال bêta plus l'infini et f est strictement croissante sur bêta plus l'infini. إذا puisque strictement croissante ainsi quoi ممكن نحيد f تما تبقى لي او ان أصغر من ألفا n أو قلب ألفا ان كي دايرة كبر، ألفا ان راه أكبر من او ان كيل كو سوا ان بطبيعة الحال appartient ان إطوال. إذا هادشي اللي بغا كنظن هي ألفا ان أكبر أو تساوي على حساب إلا كانت عندي هنا شنو عطاني هو، شنو بينا حنا بينا اف او ان أصغر أو تساوي، هي اللي بيناها نديرو اف او ان هنا هي أصغر أو تساوي، يعني اف او ان أصغر أو تساوي. اوكي اذا الفا ان اصغر او تساوي ماشي مشكل، كاينه او تساوي اللي بينا قبيله. صافي متفقين؟ اذا فوالا اذا حنا بينا السؤال الثاني السؤال الثاني بي مونطري كو الان ديال الفا ان على او ان كتساوي ان سور الفا ان. اذا كيفاش نمشيو نبينو؟ ننطلقوا من هذه الان ديال الفا ان. اذا الان ديال الفا ان مقسوم على او على بيسونس ان. شنو كتساوي هذه؟ منين نجبدوها؟ الان ديال الفا ان مقسوم على او ان. منين نجبدوها؟ وي اول حاجه نفرقها بالزربه هي الان ديال الفا ان ناقص الان ديال او ان. الان ديال ا على بي هي الان دو ا ناقص الان دو بي اللي كتساوي هاد الان او ان مشات الان مع او. اذا غتبقى لنا الان ديال الفا ان ناقص ان. مزيان هكاك. خاصني دابا هاد الان ديال الفا ان منين نجبدها؟ انا ديال الفا ان كيبان لي نمشي نجبدها من هنا، نمشي نحسبها انا الفا ان نمشي نحسبها بوحدها، نمشي نجبدها من هنا، نمشي نحسب اف ديال الفا ان. شحال هي اف ديال الفا ان؟ اذا اون اف ديال الفا ان ماشي نعاود الفا ان هي الفا ان الان ديال الفا ان مقسوم على الفا ان زائد واحد. وشنو هي اف ديال الفا ان بلاصه؟ شنو هي اف ديال الفا ان؟ هي بيتيت ان، حيت الفا ان هي لا سوليسيون ديال اف دي اكس ايكال ان. اذا كتساوي في نفس الوقت اف ديال الفا ان راه هي ان. اوكي عندي هذه القضيه هذه. مسح هنا شويه، بقاو تكتبوا معايا اون باراليل لا كيسيون قبل ما ندوزوها دير بوز وكتبها. اذا هنا درتو جداء الطرفين، هذا كيساوي هذا في هذا. الوغ الفا ان الان ديال الفا ان هذا نضرب في واحد هذا كتساوي ان مضروبه في هذا ان مضروبه في الفا ان زائد واحد. نخلي الفا ان، انا باغي الفا ان نكتبها. اذا الان ديال الفا ان كتساوي ديك نقسم على الفا ان مضروبه في الفا ان زائد واحد مقسوم على الفا ان. مشي نعوض دابا فيه. الوغ الان ديال الفا ان مقسوم على او على بيسونس ان اش كتساوي؟ هذه هي حسبتها هي ان مضروبه في الفا ان زائد واحد مقسوم على الفا ان ناقص بوتيت ان. نديرو توحيد المقام. هذه نشط ان الفا ان زائد ان ناقص ان الفا ان. ناقص ان الفا ان
مقسومة على ألفا ان اللي كتساوي شحال؟ اسبيرون نكون كيبان في هذا ان ألفا ان مع ان ناقص ان ألفا ان ان ألفا ان مع ناقص ان ألفا ان مشاو كتبقى ان الفوق مقسومة على ألفا ان. إذا واش وصلنا للريزولتا؟ وي ها هي ان مقسومة على ألفا ان. شوف واش كتبان في السبورة. المهم ما بيعش لأن هاد البلاصة ما كتبانش. إذا ناقص ان كتساوي ان ألفا ان زائد ان ناقص ان ألفا ان مقسومة على ألفا ان. فوالا اللي كتساوي فينالمون ان مقسومة على ألفا ان. إذا حنا بينا هاد ليغاليتي، إذا بينا ليغاليتي نكملو. إذا نمسحو على الفوق شي شوية. ديما أشاك فوا مسح مع اللي ما ندير. ضروري ما تمسح السبورة كتعمر السبورة. إذا بوي ديتيرميني ليميت ديال هاديك ليميت ديال ألفا ان سور إكسبونسيال دو ان. أوكي بوي ديتيرميني ليميت ديال ألفا ان سور إكسبونسيال دو ان. نحاولو نستغلو حتى هاد لينيغاليتي بويسكو هاد لينيغاليتي بيناها نحاولو نستغلو هادي. أوكي نشوفو هنا إلا قسمنا نطلقو حيت خاصك تشوف بعينيك. عاوني انك تشوف شنو تقدر دير بوز وفكر انت قبل ما نديرو لا سوليسيون. ليميت ديال الفا ان سور اكسبونسيال دو ان منين نجيبوها؟ ها هي الفا ان مقارنه مع اكسبونسيال دو ان. وعندي ديجا عاوتاني عندي هنا الان ديال الفا ان مقسوم على اكسبونسيال دو ان اللي كتساوي شنو؟ اللي كتساوي ان مقسوم على الفا ان. دا شنو نقدروا نديرو؟ هنا بغيت نعرف هاد ان سور الفا ان فين كتمشي. نستغلوها ان نقسم على الفا ان. نستغلو هادي كيسيون بي لا سويت. نستغلو هادي الفا ان كبر من او ان. اون ا quel que soit n appartient à une étoile alpha n أكبر من او ان. نحاول نصاوب ان سور الفا ان سور الفا ان. إذا شنو ندير؟ ألوغ quel que soit n appartient à une étoile ندير المقلوب ديال هادي المقلوب حيت بغينا ان سور الفا ان يعني هي واحد على الفا ان أصغر أو تساوي واحد على او ان. درت المقلوب وهذا شنو تدير ليه؟ تبدل هادو بجوجهم بوزيتيف بجوجهم كينتميو للمجال بيتا بلس لانفيني إلا بقيتو عاقلين. إذا نضرب في ان في ان إذا ندوي كيل كو سوا ان ابارتيان ان إيطوال ممكن نضرب في ان حيت ان كاينه في ان إيطوال تولي عندي ان مقسومه على الفا ان أصغر أو تساوي ان سور إكسبونسيال ان. هاد ان سور إكسبونسيال ان ما عندناش في النهايات. شنو ممكن تولي هادي باش نبين لكم؟ الوغ quel que soit n appartient à une étoile نخلي n sur alpha n هنا كي دايره n sur alpha n sur alpha n راه كبر من اش؟ كبر من زيرو حيت n بوزيتيف و alpha n حتى هي بوزيتيف. alpha n كاينه في المجال بيتا بلس لانفيني. بيتا راه بوزيتيف بيتا مقسومه بين 0.27 و 0.28 يعني alpha n حتى هي بوزيتيف على بوزيتيف راه كي دايره كبر من زيرو وفي نفس الوقت اصغر او تساوي هي اصغر او تساوي على هذه. شنو هي هذه؟ هي واحد مقسوم على ان مقسوم على ان. هذه راه هي هذيك بحال ضرب هذه في المقلوب غتولي ان مقسوم على اكسبونسيال. شنو عندي هنا؟ ان سور الفا ان محصور ما بين جوج الاشياء. هذا فين كيمشي؟ لزيرو حيت زيرو وهذه فين كتمشي؟ حتى هي زيرو حيت ان سور ان شحال هي لا ليميت ديالها؟ اكسبونسيال دو ان سور ان كون ان طون فيغ بلس لانفيني شحال هي بلس لانفيني. واحد مقسوم على بلس لانفيني هي زيرو. اذا هذه كلها كتمشي لزيرو وهذه لزيرو. اذا هذه فين كتمشي؟ حتى هي كتمشي لزيرو. اذا هو لا ليميت ديال ان سور الفا ان حنا عرفناه كيساوي شحال؟ زيرو حيت محصوره ما بين جوج الاشياء. بصح هنا شنو عندي هنا؟ ليميت ديال او ان سور ان كون ان طون فيغ بلس لانفيني كتساوي بلس لانفيني. دو الا درت المقلوب دو ليميت
quand 1 tend vers plus l'infini ديال 1 على ان sur n كتساوي حتى هي 0 حيت هذه بلس لانفيني 1 نقسم على بلس لانفيني هي 0 وعندي هذه 0 وهذه الليميت ديالها حتى هي 0 اذا الليميت ديال هذه كيساوي 0 limite quand 1 tend vers plus l'infini ديال 1 sur alpha n كيساوي شحال؟ حتى هو كيساوي 0. شنو بينت حد الان؟ بينت ان 1 sur alpha n لا ليميت ديالها كيساوي شحال؟ 1 sur alpha n شحال كيساوي لا ليميت ديالها؟ كيساوي 0. واخا مسح شي شويه. شكون هي هاد 1 sur alpha n؟ بينا باغ ايغال. شوف شنو دابا استغليت لينيغاليتي. دابا غادي نستغل هادي. شنو هي 1 sur alpha n؟ هي هادي هي ln. نمشي نغومبلاسيها في هاد لا ليميت 1 sur alpha n. C'est-à-dire quoi? Limite quand 1 tend vers plus l'infini 1 sur alpha n شكون هي قلنا؟ هي ln ديال alpha n sur e n. شحال كتساوي قلنا؟ 0. مشيت غومبلاسيت حيت عندي 1 sur alpha n راه هي ln هي لوغاريتم ديال بيري ديال alpha n sur e. هذيك ليغاليتي عندي. دابا عندي الليميت ديال هاد ln quand 1 tend vers plus l'infini هي شحال؟ هي 0. اذا هاد الداخلي شحال خاصو يكون؟ شنو هي الحاجه اللي كندير ليها ln وتعطيني 0؟ شكون هي الحاجه؟ هي 1. ln ديال 1 هو اللي كيعطيني 0. اذا لا ليميت ديال هاد الداخلاني لا ليميت خاص يكون لا ليميت ديال الداخل alpha 1 sur n quand 1 tend vers plus l'infini شحال خاصو يكون كيساوي؟ خاصو يكون كيساوي 1. اوبليغاتوار تكون عندي لا ليميت كتساوي ديالها 1 باش تكون عندي ان ديال 1 هو اللي كيساوي 0. اذا حنا لقينا هذه سي بون حنا وصلنا للريزولت. الريزولتا دو موند حنا لقينا بان لا ليميت ديال الفا 1 sur ان كون 1 طون فيغ بلس انفيني ايكال ا كوا؟ ايكال ا 1. استغلينا فيها هاد ليغاليتي واستغلينا فيها هاد ليغاليتي. اذا فوالا اذا هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد القصه. نتمنى نكون ما كنسرحش. Troisièmement, on pose. Troisièmement, on pose. شنو دار؟ epsilon n حط واحد epsilon n هي alpha n sur e à la puissance n ناقص 1. شنو دار؟ خدا لا ليميت. حنا شنو لقينا؟ لقينا بان لا ليميت ديال alpha n sur e n شحال كتساوي؟ 1. يعني الا درتي alpha n على e n ناقص 1 شحال لا ليميت ديالها؟ شحال تكون كتساوي؟ تكون كتساوي 0. هي الفا ان او ان الا نقصتي منها واحد حطها هي ايبسيلون ان. شحال هي لا ليميت ديال ايبسيلون ان؟ غتكون هي شحال؟ هي 0. حيت بحال خديتي واحد الحاجه نقصتي منها واحد نقصتي منها لا ليميت ديالها هاد واحد جبتي لها جي شحال غتبقى لنا؟ 0. يعني بحال درتي لا ليميت ديال ان لا ليميت ديال الفا ان سور او ان ناقص 1 شحال تكون كتساوي؟ كون ان طون فيغ بلس لانفيني شحال تكون كتساوي؟ تكون كتساوي 0. متفقين؟ دابا لا ليميت ديال ايبسيلون حنا عارفينها من دابا شحال كتساوي؟ كتساوي 0. حيت خدا واحد الحاجه ونقص منها لا ليميت وحطها لا ليميت ديالها وحطها. اذا لا ليميت ديال هذه راه هي 0. تري كلير. جو بونس باش المهم انا قلت لكم خدا الفا ان على ان جيب هاد واحد لهاد جي. اذا شنو تولي لا ليميت ديالها؟ كتساوي شحال؟ 0. شكون هي هذه؟ هي ايبسيلون ان. كتبها الفا 1 sur ان ناقص 1 الفا ان على ان ناقص 1 راه هي ايبسيلون ان. لا ليميت ديال ايبسيلون ان راه تكون كتساوي 0 اغلبيه. غنشوفوا شنو غادي يوقع في الاخر. صح شي شويه. Alors هنا vérifier que epsilon n أكبر من 0. يلا نديرو لا فيريفيكاسيون. شنو هي epsilon n؟ epsilon n هي on a epsilon n كتساوي alpha n sur e n ناقص 1. اوكي ديجا بينت انا. الوغ شنو كتساوي هادي؟ درت واحد المقام هي الفا ان ناقص 1 في ابسيلون ان هي ناقص او اس ان. درت واحد المقام مقسوم على او اس ان. او اس ان راه بوزيتيف
والفا ان ناقص او اس ان. ديجا عندي الفا ان كبر من او اس ان. الا جبتي الفا ان ناقص او ان تكون كبر من زيرو تاعي. اذا بوزيتيف على بوزيتيف سي بوزيتيف. اذا اي اون ا quel que soit n appartient à n étoile عندي الفا ان اكبر أو تساوي او ان. c'est-à-dire quel que soit n appartient à n étoile الفا ان ناقص من او اس ان تكون كبر من زيرو. هذا هو البسط كبر من زيرو. اي اون ا quel que soit n ديما كنكتب quel que soit n appartient à n étoile او اس ان اللي هي اكبر قطعه من زيرو باش تساوي زيرو. اذا الفوقاني بوزيتيف تحتاني بوزيتيف الوغ ايبسيلون ان كي غادي تكون الوغ quel que soit n appartient à n étoile ايبسيلون ان اكبر او تساوي زيرو. اذا حنا درنا لا فيريفيكاسيون ان ايبسيلون ان اكبر او تساوي زيرو. Question 2, في نفس la question et déduire que هذه مضروبة في هذه en fonction de n. كتب لي هذه en fonction de n. يلا نحسبوها en fonction de n. نطلق منها بطبيعة الحال إبسيلون n زائد واحد ln ديال إبسيلون n زائد واحد. إذا شنو كتساوي؟ شحال هي إبسيلون n زائد واحد؟ هي إبسيلون ان جيب هاد ناقص واحد هتجي إبسيلون ان زائد واحد شحال هي؟ هي ألفا ان سور أو ان. يعني إبسيلون ان زائد واحد راه هي ألفا ان سور أو على بويسونس ان. الآن إبسيلون ان زائد واحد كيف ما قلنا هي ألفا ان سور أو على بويسونس ان. تخي بيان. هاكا أحسن درنا موديفيكاسيون أحسن. إبسيلون ان زائد واحد جيب هاد زائد واحد هتجي إبسيلون ان زائد واحد راه هي ألفا ان سور أو. نحاول نخرج هاد دائما ممكن غادي نستغل هذيك ألفا ان سور أو ان. هي عندي الان ديال ألفا ان سور أو ان. الان ديال ألفا ان سور أو ان هي شحال؟ هي ان سور ألفا ان. نمشيو نعوض بها. إذا ساهلة القضية هنا. إذا ألفا ان sur E à la puissance 1 مضروبة ln ديال ألفا 1 sur E1 راه هي هذيك هي اللي بينا ln ديال ألفا 1 sur E1 كتساوي n مضروبة في n sur ألفا 1. إذا ألفا 1 نختزلها مع ألفا 1 تبقى لي n مقسوم على E1. إذا حنا هذه شحال كتساوي هي n sur E1 فيت في. heureusement عندنا ديجا كالكولي كنت عاد نفكر نمشي نحسبها بإف. اوكي اذا سا مارش. اذا هي ا سي بي دابا. اذا نكتب لي ريزولتا حيت نقدروا نحتاجوهم صافي نقدروا نحتاجوا لي ريزولتا. فين نكتبهم؟ هادي غادي نكتبوها هنا حيت نبقى نحتاجها فهمتي. اذا إبسيلون ان زائد واحد مضروبة في الان ديال إبسيلون ان زائد واحد لقينا هي شحال؟ هي ان سور او ان. سا مارش. اوكي حنا كتبنا الريزولتا حنا نقدروا نحتاجوها. انا غادي نمسح السبوره. فوالا لا كيسيون بي سوا تي كبر من زيرو تي واحد العدد اللي هو كبر من زيرو مونطري كو ان واحد زائد تي الان ديال واحد زائد تي ناقص تي هاد القضيه بدلاله تي اصغر من صفر والتي اس اثنان على جوج. كي كنبينو بحال هاد النوع الاسئله تري امبورطون هاد السؤال هذا. كيفاش كنبينو هاد النوع ديال الاسئله؟ اذا كيفاش كنبينوهم كنمشي كنبين جزء بجزء بحال هاد النوع من الاسئله كيكون طويل شي شويه. اوكي نسرعوا فيها شي شويه. اذا كيفاش نبين هذه محصوره ما بين صفر والتاء اس اثنان على جوج. ديما بين جزء بجزء حيت هذه دوبل انيغاليتي جوج ديال لي زينيغاليتي. عندك هاد واحد زائد تي مضروبه في ان ديال واحد زائد تي ناقص تي كبر من زيرو لا بروميير. لا دوزيام واحد زائد تي في ان ديال واحد زائد تي ناقص تي صغر من تي اس اثنان على جوج. اذا نبينو طرف بطرف. اذا اون مونطخ كو نبينو الاولانيه واحد زائد تي الان ديال واحد زائد تي ناقص وي ناقص تي نبينو انها كبر من زيرو. اذا شنو غادي نمشي ندير؟ غنحط هذه ديما بحال هاد كيلكو سوا تي كيلكو سوا تي كي هاد تي كبر من زيرو كيف ما عطاني تي كبر من زيرو. اذا كيفاش غنبينو هذه؟ نحط هذه نحطها هي جي دو تي. اذا اون بوز نحطها مثلا هي جي دو تي. نحطها هي واحد الداله
واحد زائد تي الان ديال واحد زائد تي ناقص تي. حطيت هاد الداله هادي. ما عندي غرض انا نمشي ندير لها لي ليميت ولا ندير لها شي حاجه، عندي الغرض ندير غير طابلو دو فارياسيون ديالها فيت في نحسب جي بريم دو تي. داله مشتقه هادي كتكتب على شكل جداء، هذا بريم مضروبه في هذا زائد هذا مضروبه في هذا بريم، اذا واحد زائد تي بريم مضروبه في الان ديال واحد زائد تي زائد دابا واحد زائد تي مضروبه في الان ديال واحد زائد تي بريم ناقص الاشتقاق ديال تي هو ناقص واحد. الاشتقاق ديال واحد زائد تي هو واحد مضروبه في الان ديال واحد زائد تي زائد واحد زائد تي مضروبه في الاشتقاق ديال الان واحد زائد تي، يعني الاشتقاق الداخلاني. شنو الاشتقاق ديال الداخلاني واحد زائد تي؟ هو واحد مقسوم عليه هو نفسه ناقص واحد، اللي كتساوي واحد في الان ديال واحد على تي هي واحد، هي الان ديال واحد على زائد تي زائد هنا واحد زائد تي مضروبه في واحد زائد تي، يعني واحد زائد تي مقسوم على واحد زائد تي اللي هي واحد زائد واحد ناقص واحد اللي كتساوي فينالمون زائد واحد ناقص واحد. شحال تبقى لنا الان ديال واحد زائد تي. ها هو الداله المشتقه هي هادي شقيتها جي بريم عطاتني هي هذا الامر هذا اللي حسبنا. نمسحو هنا شي شويه. نمسحو هنا. يلا نمشي ندير لا طاب دو فارياسيون. لا طاب دو فارياسيون ديال الان واحد زائد تي، هذيك واحد زائد تي علما ان تي كي دايره تي اكبر من الصفر، تي كبر من زيرو. إلا زدت واحد زائد تي إذا واحد زائد تي غتكون كبر من واحد، زدت واحد من هنا وزدت واحد من هنا، ندخل الان. إذا الان ديال واحد زائد تي أكبر من الان ديال واحد اللي هو زيرو. إذا شكون هي هادي؟ الان ديال واحد زائد تي هي جي بريم دو كي دايرة كبر من زيرو. إذا وقيلا الدالة مشتقة كبر من زيرو، إلا درنا لاطاب دو فارياسيون ديالها تي كاينة من زيرو حتى بلس لانفيني حيت تي كبر من زيرو. إذا هنا جي دو تي جي بريم دو تي كبر من زيرو، الدالة مشتقة كبر من صفر، إذا غادي تكون جي دو تي توجور كرواسونت. نمشي نحسب لي ليميت، نحتاج لي ليميت هنا باش نعرف واش جي دو تي بوزيتيف ولا نيجاتيف. نحتاج غير هاد لا ليميت فقط، غير هاد لا ليميت. نمشي نحسب لا ليميت ديال جي دو تي كون تي طون زيرو بلس ملي كتمشي تي زيرو ولا بلاش، حيت زيرو معرفة، جي دو تي معرفة بزيرو. الدالة جي فين هي الدالة جي؟ هي هادي معرفة بزيرو. شحال هي صورة زيرو؟ نيشان نمشي نحسب صورة صفر. صورة صفر جي دو صفر، جي ديال صفر واحد زائد صفر هي واحد، واحد زائد صفر الان ديال واحد هي زيرو، زيرو مضروبة في واحد هي زيرو ناقص زيرو، إذا زيرو هنا. إذا صورة صفر هي صفر. إلا مشيتي حسبتي صورة صفر بالدالة جي هي صفر. إذا اش كدير جي دو تي؟ في صفر أصغر قيمة عندها هي شكون؟ هي صفر، كترتفع طبيعي الحال غادي ترتفع شي حاجة أكبر من زيرو. إذا كي داير جي دو تي مقارنة مع زيرو؟ راه أكبر منه. ألوغ جي دو تي راه أكبر أو تساوي صفر في حالة بوغ توت تي أكبر أو تساوي صفر. يعني جي دو تي راه أكبر أو تساوي زيرو. راه حنا بينا أن جي دو تي أكبر من زيرو. شكون هي جي دو تي؟ راه هي هادي. ألوغ واحد زائد تي الان ديال واحد زائد تي وي ناقص تي أكبر أو تساوي صفر كيلكو سوا تي أكبر أو تساوي زيرو. شكون اللي يساعدني؟ هاد لا ميثود راه تري امبورطون اللي كندير دابا. ملي تبغي تبين شي حاجة أكبر من زيرو ولا شي حاجة أصغر من زيرو ديما حطها على شكل فونكسيون ودير لها ليتود ودير لا طاب دو فارياسيون. لا طاب دو فارياسيون غادي يعطيك الأخبار واش كبر من زيرو ولا صغر من زيرو ولا شنو، وقتاش كتكون بوزيتيف وقتاش كتكون نيجاتيف، يعطيك الاشاره ديالها. دابا نتوما كان في نظركم هاد جي دو تي هاد لاطاب فيه لا فارياسيون، لا راه فيه لا فارياسيون ديالها عند المجال وفي نفس الوقت ممكن تستنتج الاشاره ديال جي دو تي. واش جي دو تي بوزيتيف واش جي دو تي نيجاتيف ولا كتكون بوزيتيف مرة بوزيتيف ومرة نيجاتيف. اذا حنا بينا الجزء الاولاني. الجزء الثاني اون مونتر كيلكو سوا تي اكبر او تساوي صفر نبينو هادي الصغر من تي أس 2 واحد زائد تي
الان ديال واحد زائد تي ناقص تي اصغر او تساوي تي أس 2 على جوج. غنبينو هادشي. يلا نمسحو شويه السبوره. اشاك فوا كنحتاج نمسح السبوره نمسح دير بوز ونقل على راحتك. اذا كيفاش نبينو هادي؟ ما نخليوش المقارنه مع تي أس 2 نجيب هاد تي أس 2 سيتادير اون مونتر كوا سيتادير اون مونتر زعما شنو نبينو كيل كو سوا تي كبر من زيرو نجيب هادي لهاد الجهه واحد زائد تي انا ديال واحد زائد تي ناقص تي ناقص تي أس 2 على جوج نبينها انها صغر من زيرو. نبينو هادي نبينو هاد القضيه حتى هي نحطو هادي شنو نحطوها هي واحد الداله نسميوها كذلك جي دو تي اون بوز ولا نخلقو راسنا جي دو تي جي دو تي اون بوز اس دو تي هي واحد زائد تي انا ندير واحد زائد تي ناقص تي ناقص تي أس 2 على جوج. نبينو ان هاد الداله كي دايره صغر من زيرو نديرها ندوز اس بريم دو تي اس بريم دو تي. هادي ديجا شقيتها قبيله باش مبقاش نعاودوها ناقص تي هي هادي شقيت هادي كامله شقيتها شحال كانت عطاتني الان ديال واحد زائد تي هادشي اللي عطاتني ناقص هادي دابا نزيد نشطق هادي غتعطيني ناقص تي أس 2 مقسومه على جوج. الا شقيتي هادي شحال غتعطيني غتعطيني ناقص ربط جوج هنا جوج مع جوج مشات تبقى لنا ناقص تي. هنا عطاتني شي حاجه اللي هي كومبليكي ميمكنليش نحكم على الاشاره ديال هادي اس بريم دو تي. شوف هادي استيس واحده اخرى هنا ميمكنليش نحكم الاشاره على اس بريم دو تي هنا واش بوزيتيف واش نيجاتيف حيت عندي الان فيها تي الان لاصقه فيها شي حاجه تي ناقص شي حاجه فيها تي. نزيد نشتق بوغ لا دوزيام فوا ندير شنو تولي عندي اس بريم دو تي اس سكوند دو تي هادو لي زاستيس اس سكوند دو تي. الشقاق ديال هادي هو الشقاق ديال لاصق في الان هو واحد مقسوم على نفسه ناقص الاشتقاق ديال تي هو واحد. درت واحد المقام هنا ندير واحد ناقص واحد في واحد زائد تي مقسوم على واحد زائد تي نشر هي واحد ناقص تي مقسوم على واحد زائد تي. اذا فينالمون شحال تولي واحد مع ناقص واحد مشات بقات لي ناقص تي على واحد زائد تي. اذا كي داير هادي هنا ممكن نحكم على مابقاش عندي الالم ممكن نحكم على الاشاره ديال اس سكوند اس سكوند كي دايره بوزيتيف. علاش؟ حيت تي بوزيتيف تي توجور بوزيتيف تي اكبر من الصفر. الا كانت تي كبر من زيرو واحد زائد تي كبر من زيرو و تي كبر من زيرو بوزيتيف على بوزيتيف مع الناقص هي نيجاتيف. اذا كي دايره اس سكوند دو تي نيجاتيف اذا غنكتبوها تي اكبر من الصفر اي واحد زائد تي اكبر كذلك من صفر دو ناقص تي على واحد زائد تي راه اصغر او تساوي صفر. سيتادير اس سكوند دو تي راه اصغر او تساوي صفر كيل سوا تي اكبر او تساوي صفر. يعني اس سكوند راه بوزيتيف. الا كانت اس سكوند بوزيتيف شنو ممكن نقول على لا مونوتوني دو اس بريم؟ اس بريم بغيت نعرف لا فارياسيون ديالها حيت لا بغيتي لا فارياسيون ديال اس بريم كتمشي كدير الاشتقاق ديالها هو اس سكوند تمشي لبلاصه الاشاره ديالو. شنو هي لا فارياسيون ديال اس بريم؟ انا كنظن شنو كي غادي تكون الا كانت اس سكوند اصغر من الصفر اس بريم كي غادي تكون لا مونوتوني تكون ديكرواسونت. الوغ لا مونوتوني ديال اس بريم هي لا مونوتوني تي من زيرو تاع بلس لانفيني هذه اس بريم دو تي قلنا اس سكوند صغير من زيرو اذا غادي تكون ديكرواسونت. صافي متفقين؟ شحال هي صورة زيرو باس بريم؟ ها هي اس بريم ياك. شنو هي صورة زيرو؟
ان ديال واحد زائد زيرو هي ان ديال واحد هي صفر ناقص زيرو، اذا زيرو هنا. كي دايره اس بريم، غنستنتج اس بريم الاشاره ديالها. الوغ كوا كي دايره الاشاره ديالها اس بريم زيرو ونازله، يعني اس بريم كي دايره مقارنه مع زيرو اصغر. الوغ كيلكو سوا تي اكبر او تساوي صفر، اس بريم دو تي اصغر او تساوي الصفر. شوف شنو هنا اش كنديرو، ما خدامش غير بالداله المشتقه الاولى، خدام حتى بالداله المشتقه الثانيه. شوف الداله المشتقه الاولى اس بريم ما عرفتش الاشاره ديالها، مشيت شقيتها ودرت الاشاره ديال المشتقه الثانيه باش لقيت الرتابه ديال اس بريم، ومن خلال الرتابه ديال اس بريم غنستنتج الاشاره ديال اس بريم ديال الداله المشتقه الاولى اس بريم. كي لقيت دابا اس بريم دابا صغر من زيرو، اذا دابا كيفاش دايره اس الداله الاصليه الداله اس، اذا كيفاش دايره الداله اس بويسكو اس بريم صغر من زيرو، اذا اس غادي تكون حتى هي ديكروسون. انسي لا طابل دو فارياسيون ديال اس اس دو تي من زيرو توجور حتى بلس لانفيني حتى هي غادي تكون ديكروسون. وشحال هي صوره زيرو؟ اس دو زيرو ماشي الاس، هي اس اس دو زيرو واحد زائد زيرو، انا ندير واحد زائد زيرو هي زيرو هادشي كله ناقص زيرو وي ناقص كوا ناقص زيرو نيت، اذا ناقص زيرو اللي كتساوي شحال؟ زيرو. سير عوض اس، عوض فيها بزيرو، تعوضها بزيرو هي اس غتبقى هي زيرو. شنو ممكن تستنتج؟ انسي كوا اس كيفاش دايره مقارنه مع الزيرو؟ زيرو نازله صغر، انسي كيلكو سوا تي اكبر او تساوي صفر اس دو تي اصغر او تساوي صفر. وهادشي اللي بغينا نوصلو ليه، بغينا نبينو بان هاد لا فونكسيون اس صغر من اش؟ صغر من زيرو، سيتادير quel que soit t أكبر أو تساوي صفر، واحد زائد تي أنا ندير واحد زائد تي ناقص تي بسيتان على جوج أصغر من الصفر، إذا هادي اس دو تي دو quel que soit t أكبر أو تساوي صفر، واحد زائد تي أنا ندير واحد زائد تي ناقص تي اصغر او تساوي، جبت ناقص تي اس 2 هي تي اس 2 على جوج. اذا هذه اللي بغينا نبينو، هذا هو الجزء الثاني ديال لينيكواسيون ديال لينيغاليتي ديال دوبل انيغاليتي. اذا بينا دوبل انيغاليتي، بينا لينيغاليتي الاولى وبينا لينيغاليتي الثانيه. الوغ دابا باغ سويت كيلكو سوا تي كبر من زيرو، واحد زائد تي واحد زائد تي أنا ندير واحد زائد تي ناقص تي محصورة ما بين صفر و تي اس 2 على جوج. إذا حنا بينا دوبل انيغاليتي اللي لاحظتوها جوج ديال الدوال درسناهم باش يلاه بينا دوبل انيغاليتي اللي عندنا، بينا دوبل انيغاليتي. ندوز للسي، شنو عطاني؟ soit n appartient à un étoile، ديما حنا n عندنا ان étoile montrer que n epsilon moins n محصوره ما بين هاد الجوج، n exponentielle moins n محصوره ما بين epsilon n و epsilon n زائد epsilon n au carré sur 2. ديما استغل داكشي اللي فات، شوف مزيان في التمرين استغل داكشي اللي فات. باينه غادي نستغل كيسيون بي و كيسيون ا. بينت ان واحد زائد تي انا ندير واحد زائد تي، هذه بينت انها محصوره ما بين شنو؟ ما بين تي اس 2 على جوج و زيرو. بوغ توت تي كي دايره تي كبر من زيرو، ايبسيلون دو ان بينت انها كبر من زيرو، اذا انت هي كتمشي عليها هذه القاعده هذه، اي حاجه اي تي كبر من زيرو راه كيمشي عليه هاد دوبل انيغاليتي. وعندي ايبسيلون ان حتى هي كبر من زيرو، اذا ممكن نعوض هنا واحد زائد ايبسيلون زائد انا ندير واحد زائد ايبسيلون، ممكن نعوضها. اذا نديرو هاد القضيه هادي اون كوا on a quel que soit t أكبر أو تساوي زيرو، هذه واحد زائد تي أنا ندير واحد زائد تي ناقص تي أصغر أو تساوي تي أس 2 على جوج. إي إبسيلون دو أن حتى هي أكبر من زيرو، دو ممكن نمشي نعوض تما
واحد زائد إبسيلون أن ألان ديال واحد زائد إبسيلون أن ناقص إبسيلون أن أصغر أو تساوي زيرو إبسيلون أن أو كاري سور دو. عوض صافي تعوض. هادي نعوضها. شنو هي هادي؟ حسبتها ديجا، حسبتها هادي ديجا حسبناها. شحال قال لي حسبها؟ هي 1 سور أو على بويسونس أن. إذا نمسح هنا نمشيو نعوضوها. دو هذيك كيما قلت لكم نعوضوها هي ان سور او ان سور او على بويسونس ان ناقص هذيك مشيت عوضتها بالقيمه ديال ناقص إبسيلون ان محصوره ما بين 0 و إبسيلون ان أو كاري سور 2. احنا قربنا. فوالا صافي هي نفس الحاجه. هنا خاصني نخلي هذه. فوالا اذا نجيب هاد ناقص إبسيلون ان نزيد إبسيلون ان هنا وزيد إبسيلون ان وزيد إبسيلون ان. شنو تولي عندي؟ ان انسي ان طلع الاكسبونسيال طلع الفوق اكسبونسيال موان ان غطلع حتى فوق تولي اكسبونسيال موان ان محصوره ما بين. باش نحيد هاد ناقص إبسيلون ان نزيد إبسيلون ان هنا وزيد إبسيلون ان هنا. صفر زائد إبسيلون ان هي هذه إبسيلون ان وهذه إبسيلون ان أو كاري سور 2 نزيد حتى حداها إبسيلون ان. هادشي كله كيلكو سوا ان ابارتيان ان ايطوال. احنا بينا هاد الدوبل انيغاليتي اللي بوحدها هادي. قالك بوي مونطري. كاينه اون دوزيام كيسيون بوي مونطري بصح شويه صبور. شي دائما هاد لي كيسيون ديما كتحتاج لي كيسيون اللي فاتوا ديما كيسيون لاصقه مع كيسيون. لا كيسيون اللي موراها شنو قال لي؟ بوي مونطري كوا؟ بوي مونطري كو ان إبسيلون موان ان ناقص إبسيلون ان محصور ما بين هاد جوج. هاهي ديجا عندي ان إبسيلون ان. نمشيو ننطلق من هاديك اللي بغيت ننطلق من هادي. اون ا كيلكو سوا ان ابارتيان ان étoile عندي ان اكسبونسيال موان ان محصوره ما بين إبسيلون ان و إبسيلون ان أو كاري سور 2 بلس إبسيلون ان. وي نزيد عاوتاني يعني غادي نكتب هذه وصافي. ندير هنا حيت انا باغي ناقص إبسيلون ان ياك ندير ناقص إبسيلون ان في الجميع. دو نطيح في هذه نيت. دو كيلكو سوا ان ابارتيان ان ايطوال ان اكسبونسيال موان ان ناقص إبسيلون ان حتى إبسيلون ان نقسم لنا إبسيلون ان هي 0 وهذه ثاني نقسم لنا إبسيلون ان ديجا كاينه إبسيلون ان مع ناقص إبسيلون ان مشات تبقى لنا إبسيلون ان أو كاري سور 2. طحت في هذه ولكن هو بغا ان اكسبونسيال موان ان ناقص إبسيلون ان هذه بغا هذه تكون محصوره ما بين الصفر وهذه ما تكونش تما إبسيلون ان ما تكونش هذه إبسيلون ان تكون هذيك اللي شنو نستغل هذه نحاول هذا نأطرو شنو عندي هنا نستغل هذه الشيء نستغل عاوتاني هذا الشيء علاش قال لي بين هذه اون ا كوا إبسيلون ان صغر مناش من ان اكسبونسيال موان ان. عندي هذه نأطر هذه ندير أوسي 2 سيتادير إبسيلون ان أوس 2 أصغر مناش من ان اكسبونسيال موان ان أوس 2. نضرب في واحد على جوج هنا تولي عندي إبسيلون ان أوس 2 مقسوم على جوج أصغر أو تساوي من واحد على جوج. بالتالي ندخل أوس 2 تولي ان أو كاري اكسبونسيال موان ان في 2 هي موان 2 زائد. دخلت هاد لو كار ايوا انا أطرت هذا عندي هذا كي داير حتى هو براسو صغر من هذا. شنو ممكن تستنتج؟ عندي صفر صغر من هذه وهذه صغر من هذه وهذه براسها هذه براسها صغر من هذه. إذا ممكن نستنتج أن باغ سويت كيلكو سوا ان ابارتيان ان ايطوال
ان اكسبونسيال موان ان موان إبسيلون ان محصورة ما بين صفر وهذه بلاصتها صغر من هذه، صغر ما بين واحد على جوج ان أو كاري اكسبونسيال موان دوز ان. إذا حنا بيناها شي اللي بغا وي صافي سي بيان 1 au carré sur 2 exponentielle moins 2 1 au carré sur 2 exponentielle moins 2. اوكي إذا شنو باقي لينا؟ باقي لنا لا كيسيون لا ديرنيير كيسيون تمرين شويه طويل كنهضروا فيه بزاف. إذا كنتي كتخدم بوحدك راه غادي تصاوبو في نص ساعة، كنظن في نص ساعة فيت في خاصك عارف. إذا كالكولي لا ليميت ديال هادي، الليميت ديال هادي شكون هي البسطانية اللي أبرتيها فين كتمشي هادي زيرو، أغلبية هادي غادي تمشي لزيرو. إلا مشات هادي لزيرو إذا عندنا لا ليميت ديال البسطانية غادي يمشي حتى هو لزيرو. صافي مصادق التقارب كنتو كتقراو هاد لي بوستولا ديال التقارب. إلا كانت هادي زيرو وتا هادي كتمشي لزيرو حتى هي لا ليميت ديالها زيرو، إذا لا ليميت ديال البسطاني حتى هو غادي يكون كيساوي زيرو. إذا نشوفو على الله، إذا قلنا نذكرو هادي ضروري نذكرها quel que soit n appartient à une étoile, n exponentielle moins n moins epsilon محصورة ما بين صفر و 1 au carré sur 2 exponentielle moins 2n. فوالا نمشي نحسب لا ليميت ديال ديك الجهة الأخرى. ديال لا ليميت quand 1 tend vers plus l'infini ديال 1 au carré sur 2 exponentielle moins 2n. نكتبها بطريقة أحسن، هي لا ليميت quand 1 tend vers 2 plus l'infini هي 1 على جوج 1 au carré fois 1 على exponentielle 2n. هاد exponentielle moins 2n نزلتها لتحت égal limite quand 1 tend vers plus l'infini 1 على جوج مضروب 1 au carré وهادي exponentielle ديال 1 أس 2. بحال عندي 1 sur E plus n le tout au carré. حيت هاهي دخل لو كاري 1 au carré هي E أس n au carré هي E أس 2n هي E أس 2n يعني اللي كتساوي جيسبر يكون هادشي باين في السبورة 1 tend vers plus l'infini 1 على جوج هاد n على E أس n هي 1 على E أس n مقسوم على n. صح؟ هذه راه هي هاديك بحال إلا ضربتي في المقلوب غطيح في ان على او ان. شحال هي ان على ان؟ هي بلس لانفيني. 1 على بلس لانفيني هي زيرو، زيرو أس 2 هي زيرو، ونضربها في 1 على جوج هي زيرو. كار علاش؟ ديما لا جوستيفيكاسيون ديما كار ليميت ديال او ان على ان quand 1 tend vers plus l'infini c'est plus l'infini d'où limite 1 على او ان على ان كتساوي شحال؟ زيرو. فوالا ها هي لا جوستيفيكاسيون. اذا دابا عندي هذه محصوره ما بين جوج الاشياء، زيرو هنا زيرو بيغمون زيرو وهذه طون فيغ زيرو. اذا جوج زيروات، زيرو من هنا وزيرو من هنا، اذا شحال هو لا ليميت ديال الوسطانيه؟ حتى هو غادي يكون زيرو. اوكي، هذه مصادق التقارب اللي كنا شفنا في النهايات. اذا اش نقولوا هنا بار سويت بيسك عندي هذيك بيسك انا كاتبها ليه ضروري ما نكتب لا جوستيفيكاسيون. بار سويت لا ليميت كون 1 طون فيغ بلوس لانفيني ديال ان اكسبونونسيال موان ان موان ايبسيلون ان شحال يكون كيساوي زيرو. فوالا حنا درنا لا ليميت ديال هادي. صافي متفقين؟ صح؟ شنو قال لي دابا؟ اخر السؤال جو بونس هeureusement اخر السؤال عيينا شويه. اذا بوي لا ليميت ديال ايبسيلون ان، شحال قلنا في الاول ديال السؤال؟ قلت لكم ايبسيلون ان، ايبسيلون ان شحال هو لا ليميت ديالها؟ خاص يكون كيساوي زيرو. كنا قلناها في الاول باش بدينا التمرين، قلت لكم ايبسيلون ان خاصها تكون لا ليميت ديالها كيساوي زيرو. انا عندي لا ليميت هذه كيسيون لا بارتي الثانيه جمله اخرى، عندي هاد لا ليميت منها غادي نخرج
عندي لا ليميت ديال دو شوز الناقص ديالهم شحال كيساوي زيرو. الا كانوا هاد لي دو شوز بوزيتيف هادي بوزيتيف اوبليغاتوار، هادي بوزيتيف وهادي بوزيتيف، جوجهم بوزيتيف اوبليغاتوار يكونوا جوجهم بوزيتيف. عاد كتمشي على هاد القاعده اللي غادي نقول دابا، اذا كانت هادي بوزيتيف وهادي بوزيتيف ولا ليميت ديال الناقص ديالهم كيساوي زيرو، اذا نعرف بان لا ليميت ديال هادي كيساوي لا ليميت ديال هادي. صافي حنا عندنا ديجا إبسيلون ان اون ا كوا، اون ليميت نذكر بهادي واخا ديجا مكتوبه نذكرها في هاد لابارتي ديال السؤال كندير نجمه ونذكرها. ان اكسبونونسيال موان ان موان إبسيلون ان شحال كيساوي زيرو، وكي دايره ان اكسبونونسيال ان اي ان اكسبونونسيال موان ان كي دايره ان بوزيتيف، ان عباره عن عدد صحيح طبيعي ينتمي الى ان ايطوال ما يمكنش يساوي زيرو. اكسبونونسيال ديال شي حاجه بوزيتيف، اذا هذا كيفاش داير اكبر قطعه من الصفر ايكوا وإبسيلون ان حتى هي بيناها انها بوزيتيف، بينا في واحد السؤال إبسيلون ان اكبر حتى هي من بوزيتيف، اذا عندي دو شوز بوزيتيف ولا ليميت ديالهم كيفاش داير، لا ليميت ديال الناقص ديالهم شحال كيساوي زيرو، اذا نعرف بان الليميت ديال هذه راه كيساوي الليميت ديال هذه دو ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني ديال ان اكسبونونسيال موان ان راه كيساوي لا ليميت. هذه قاعده عندنا في لي ليميت ديال إبسيلون ان، هذه عندي قاعده انا لقيت بعدا لا ليميت ديال إبسيلون ان، حنا دابا باغيين لا ليميت ديال إبسيلون ان، هذه راه هي هذه. مشي نحسب هذه شحال كتساوي، مشي نحسب هذه مشي نحسب هذه بوحدها ليميت ديال ان اكسبونونسيال موان ان كون ان طون فير بلس لانفيني هي شحال، هي لا ليميت. المهم حسبها بالطريقه اللي بغيتي، يعني راه باينه الا كندير لي ديتاي، هي ان مقسوم على اكسبونونسيال ان اللي كتساوي لا ليميت ديال واحد على اكسبونونسيال ان على ان اللي كتساوي هذه بلس لانفيني، واحد على بلس لانفيني اللي هي زيرو، اذا لا ليميت ديال هذيك كيساوي شحال؟ زيرو. اذا انت هذه شحال تكون كتساوي؟ باغ سويت ليميت ديال إبسيلون ان كون ان طون فير بلس لانفيني شحال يكون كيساوي؟ زيرو. Voilà. Ben, c'était la fin de notre exercice. J'espère يكون مفهوم، كنتمنى يكون مفهوم. À refaire, très important. كنشوفوا بزاف ديال الاشياء، كنشوفوا بزاف ديال الحوايج في التمرين، عندك très important. ممكن يخدموا صحاب سيونس مات، ممكن يخدموا صحاب سيونس فيزيك، سيونس اس في تي، ماشي مشكل. اوكي، حيت ماشي شي تمرين اللي هو صعيب بزاف. اذا à refaire. Bonne chance et merci.